أهلا أهلا، فلوج مرة خفيف وقصير. كنا ميتين من الجوع، رحنا المطعم، دورنا طبعا ساعتين مطعم إلى ما حصلنا هذا المطعم. كان الساعة 2 الظهر، مرة كان حر. زي ما انتم شايفين هذا المطعم من جوا في جلسات في الطاولة وفي جلسات أرضية زي كذا. أنا اخترت الأرضية عشان نكون مرتاحين أكثر مع بناتي. وطلبنا رز، طلبنا تبولة، وطلبنا سبريم سمك. وبس تقييمي للمطعم كان 8/10. وآخر شي طبعا لازم آخذ الشاي، وبالعافية. وهذا اسم المطعم. باي.